مشكلته كلها مرة احمر حلو، مرة احمر حلو، مرة احمر حلو. جاري عاملين لنا سمعه، كرهتونا الحياة ذاتها. تسنيم، تسمع الاسم طبعا وما تشوف سيده. احسن الزول اللي بيطلب الحمار بالحلال ولا احسن الزول اللي بمشي بجيب حمار مستورد من البواتيك؟ اقسم بالله اللي بسمع كلام يقول لا فاسخه لا جالخه لا بتعرفي جله بتعرفي. ودي شنو الست عامله في حالك ده؟ لا زائد بواريك. يا اخي انت ما تستحي على حالك. ده ما انسان بتنمر، انت دي ما انسان بتنمر، ما انسان بتنمر. بتقولي الكلام لكن الكلام كله فيك انت. عندك عقده نفسية بتاعت حمار، انت عندك عقده نفسية. مشيت اتبرطتي فسختي الجلد الافريقي. انت قلت قال بتدافع عن الافارقة، ما خلاص خليكي في لونك، خليكي في لونك. وكنت بتدافع عن الافارقة، ماشية فاسخه ليه؟ خلقة الله دي مع بيا ليه؟ لا خليتي فسخ لا جلخ لا داك ولا وفلاتر. مالك بتشمت على المسكين ده؟ المسكين ده مشى زيه زي اي زول، دي سنة الحياة، وربنا ما محدد انه يختار من ياتو نوع ولا من ياتو قبيلة ولا من ياتو جنس ولا من ياتو. شاف المخلوقة وعجبته مشى تقدم ليها بسنة الله ورسوله، وقايل الأسرة أسرة كريمة وحميدة وطلعت أسرة فاشلة. الغلط وين؟ غلطه الوحيد إنه طلع الموضوع ده في الميديا كتير. في ناس لو بتتظلم من البنات وكده كان الميديا دي كلها، لكن يا إخواننا الميديا ما بتحل. عشان الزي تسنيم دي الما بتسوى تجي تتكلم فيكم. عشان كده يا جماعة انت راجل سردب وتوقع اي حاجة. شوف انا ما داير راجل يجي يقول لي يا اخي انا والله ما متوقعها. لا، انت رجل تتوقع في حياتك دي اي حاجة، اي شيء، ومن اقرب الناس لك. الشيء ده طبعا ما مربوط بانه دي من اتجاه وده من اتجاه. شوفوا ممكن نفس الشيء ده تعمله مع قريبتك عادي عادي، والله ما تتوقعوا يعني خلاف ده.